بس. القلم ده في المحلات ب 20 جنيه، انا مش هقول لك ب 20 ولا ب 15 ولا ب 10، القلم ده ب 5 جنيه. بياعين المترو دايما بيعملوا الحركه دي، واللي بنسميها في الماركتنج انكورنج او السعر المربوط، ان هو بيحط لك ريفرنس معين بالسعر وبعدين يبدا يقلل عن السعر ده. وده بيعمل في دماغك ثلاث حاجات اوتوماتيك. اول حاجه بيحط لك ريفرنس او مرجع بالسعر العالي، وبالتالي انت بتحس ان انت كانك واخده بسعر اقل مما هو عليه، مع ان ال 20 الرقم الاولاني اللي البياع قاله هو مجرد رقم هو اخترعه يعني، بس انت حسيت ان انت خدته بسعر ارخص. الحاجه الثانيه انك حسيت ان المنتج اللي انت هتشتريه بسعر معين ده هو اغلى مما هو عليه، وبالتالي هو احسن او قيمه اكبر من اللي انت هتاخدها. الحاجه الثالثه بيقلل مقاومتك للانفصال، فانت بتحس انه ده كان ب 20 اصلا وبعدين قلله ل 10 جنيه، فمش هتقدر بقى كمان تفاصل اكتر من كده. بنعمل ده ازاي في الكورسات؟ مثلا في كورس معين بقسم لك، بقول لك ده كذا ب 100 دولار، كذا ب 200، كذا ب 300، فالاجمالي 500 وانت هتاخده ب 300 بدل 500، فحسستك ان انت هتاخد حاجه بقيمه كبيره جدا لكن بسعر قليل. كل مره في تسويق بالفطره هنشوف استراتيجيه تسويق ذكيه الناس بتعملها بالفطره، وهنحاول نفهمها ونتعلمها ونشوف نقدر نطبقها ازاي. بس. طب ارجع طيب قول اعمل لي فولو. لا مش هقول دي، لا ما